نعرض عليك مستمر الصفحة الثانية. سبق الزميل أو الأستاذ المحامي اللي يتحدث في موضوع مع الإعفاء الاثنين، إعفاء اثنين من المحكومين بالإعدام وسهوا لم ينفذ بحقهم، وبعدين صدر أمر أو مرسوم بإعفائهم من الإعدام. هذا التوقيع يعود إلى للمتهم. التعليق نعم عقليتي وضميري عارف أنه ضميري، نعم، بس التوقيع هل يعود إلي أو لا يعود إلي أنا لا أستطيع أن أجزم بهذا، وإنما تستطيعون أنتم أن تتوقعوا. يعني هذا الموضوع بذاكرتك موضوع الإعفاء أنت عافيت؟ نعم، عندما ذكرني الرائد جوحي نعم في الموضوع تذكرت قلت له هذا صدام حسين، هاي فروسية صدام حسين، الناس اللي يطلعوا. يعني تذكرت الواقعة بإعفاء ذولا الاثنين؟ تذكرت الواقعة بالتعليق ولم أتذكر بالتفاصيل الأخرى. نعم، أي بمعنى هذا طبعا الكتاب هو عبارة عن نسختين من ديوان الرئاسة إلى المتهم سيد الرئيس القائد حفظه الله، تحية إكبار. الموضوع هذا الدجيل. السؤال هو أنت ذكرت بأن بريدك تقرأه بنفسك، وذكرت بأنه تتذكر الواقعة اللي إعفاء اثنين من أنا علقت لك على نعم يعني السؤال بعد ما معقولة تنسبها؟ لا السؤال بعد مسألة. أستاذ خلي السؤال من خلال طريق المحكمة. نعم، سؤالك عن طريق المحكمة. نعم، السؤال بأنه عندما طلع المتهم على هذا المستند أو هذا الكتاب، وفي الفقرة 2 منه تذكر بأن تم حجز عوائل المدانين وأقربائهم وعددهم 399 شخص في محافظة المثنى، والفقرة 3 من هذا الكتاب نفسه تم التنفيذ بالمدانين المتبقين حيث مات عدد منهم أثناء التحقيق. ما هو الإجراء الذي اتخذه وهذه حالات بأنه مات عدد أثناء التحقيق لم يشر إلى أنه اتخذ أي إجراء؟ ما هو تفسير هذا الموضوع؟ شلون لم يشار؟ لم يشر. عصام مو حكم نزيل السجن؟ هذا موضوع الإعدام سهوا. الإعدام سهوا. الشخص اللي جبتوه ساومتوه صير وزير داخلية وجاء شاهد أو كان من متهم حولتوه إلى شاهد. نعم. على أساس يصير وزير داخلية، الله يرحمه اللي يتوفى. نعم. مو انحكم لأنه لم يكن دقيقا؟ لا هذا مو موضوع، لا حتى هذا مو موضوع حقيقة، مو موضوع. نعم هناك أنا سأعرض عليك سأعرض على المتهم كتاب. نعم هو اتخذ فيه من قبل ديوان الرئاسة دائرة الشؤون القانونية يذكر به تم حجز عوائل المدانين وأقربائهم وعددهم 399 شخص في محافظة المثنى، والفقرة الثانية 3 تم التنفيذ بالمدانين المتبقين حيث مات عدد منهم أثناء التحقيق. يعني اللي يطلع على هذه الفقرتين وأي إجراء ماكو. شنو تفسير هذا الموضوع؟ نعم. نجاوب. أولا أكو 3 حوادث. نعم. شوف 3 حوادث في هذه القضية التي فيها حادثة منها 2 حكم عليهم بالإعدام لأنه اشتركوا بالضرب، وقالوا لي شو نسوي؟ قلت الصدفة مو أرحم منا، يعفون ويطلق سراحهم فورا. هذا صحيح. والكتاب الثاني على واحد بالسهو سهى تحت عنوان سهى. نعم. فنفذ الحكم ب2 مدانين بالإعدام، لكن مو هم نفس الشخوص، يعني محكومين في قضايا أخرى. في قضايا أخرى نفذ بيهم على أساس
إنهم هم لا، هم لم يكن محكومين. مستندات تتحدث هكذا، محكومين. لأن كانوا موقوفين. كانوا موقوفين، والسؤال على ما أي حال. يتعلق بهذا الموضوع. على أي حال محكومين أو موقوفين. لا، المحكوم من فضلك شيء والموقوف شيء. مو أنا خلينا أكمل. أنت ليش صدرك يضيق علي؟ شوف أنا كمل أكبر منك عمرا ومنصبا نعم، وتاريخا، وصدري ما ضاقني. أنا صدري ما يضيق، بس من يصير خلط. لا مو حتى نوضح. لو خلينا أكمل. لا، حتى نوضح. نعم. اللي يثبت انه كانوا محكومين او كانوا موقوفين، ولكن اكو اثنين. يعني ما احسب هذا لانه هذا حسب الوثائق، ولكن على حد ما اتذكر، وسبق ان صار تعليق لهذا في الجلسة، في جلسة اخرى، انهم محكومون بالاعدام ولكن غير منفذ بهم حكم الاعدام على غير هاي القضية، فنفذ بهم وترك الاثنان. ايش قلت يجرى التحقيق معه ومحاكمته طبقا للقانون. تمام لو لا؟ هذه فيما يتعلق من حكمة عبد الوهاب دولة بالمخابرات. نعم، هذا لا يتعلق بالسؤال، هذا غير موضوع. خلينا نكمل يا اخي، خلينا نكمل مثل ما انت كملت. هيني مجال ان اكمل. كمل الجواب. فالواقعة الثالثة، واحد اخر اهمل في وظيفته، طلبت ان يحاكم، وحكم هو الشخص الذي ساوموه يجيبوه وزير داخلية اذا تحول الى شاهد على من ارادوا ان يشهد عليه، وحكم عليه ونفذ الحكم فيه، أي بمعنى حكم السجن. إذا اثنين بالإهمال بالوظيفة في جهاز المخابرات أو الجهاز الأمنية الأخرى عن قضايا مماثلة أو عدات القضية. فهذا هو الجواب.